الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ففتح به قلوبا غلفا وعيونا عميا وآذانا صما، ثم الصلاة والسلام دائمين متلازمين على سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال سبحانه عز وجل: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.